السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم حبيت نشارك معاكم الوصفة المعتمدة عندي ال biscuit roulé، راح تنجح لكم من اول مرة اذا تبعتوا كامل الوصفات. ونبداو على بركة الله. نحتاج فيها 192 غرام بيض، 15 غرام زيت، 6 غرامات عسل، 114 غرام سكر، 132 غرام فرينه، ومغرف صغيرة ممسوحة تاع خميره الحلويات. وكالعادة كامل المكونات راح نخليهم لكم في صندوق الوصف. نجيب ال bol تاع ال pétrin ونحط فيه البيض ونبدا نزيد السكر تدريجيا على زوج ولا ثلاثة مرات، وفي نفس الوقت راني نخلط بال fouet. نزيد العسل ونكمل نخلط. هنا راح توجد حمام مائي اللي نحط فيه ال bol اللي كنت خلطت فيه، ونبقى نحرك في المكونات بال fouet حتى يوصل الخليط ل45 درجة. هنا بعد ما وصلوا 45 درجة نحيه من الحمام المائي ونحطهم في ال pétrin حتى يتغونفلاو في ال volume ويوليو ال couleur تاعهم رايح للابيض. من جهة اخرى خلطت الخميره مع الفارينه مليح، parce que لو كان نديرها directement capable تجيني جهة طالعه على جهة. نبدا نزيد فيهم على دفعات ونخلط soit بال fouet ولا ب la maryse بلا ما نهبط الخليط. هنا برك راني مسرعة الفيديو، نكمل نخلط غير بالعقل. هنا بقات لي الزيت وراح نزيدها بالطريقة العكسيه، يعني شوية من الجنواز نحطها في الزيت نخلطهم بيها ومن بعد نعاود نرجعها مع الجنواز. نديرها بالطريقة parce que les textures ما راهمش كيف كيف تاع الزيت وتاع الجنواز. هنا جبت plat تاع 30 على 40 سنتيمتر ونفرغ فيه الخليط ومن بعد نخبط شوية ال plat باش نخرج les bulles d'air. ونحطها طيب على 170 درجه. هنا راح نقلب البسكوي باش نحيلو ال papier cuisson ومن بعد نحي les chutes، parce que لو كان نخليهم راح يخسروا لي البسكوي كي نكون نرولي فيه. في هذه المرحلة وقبل ما ندير الكريمة نقدروا نديروا sirop. انا هنا ما درتش، خليتها كيما راهي. جبت la crème chantilly اللي كنت طلعتها ودرتها في كامل البسكوي وزدت لها des tranches تاع الفريزه. هنا هذه اصعب مرحلة في ال biscuit roulé واللي ان شاء الله حتجيكم سهلة بهذه الوصفة. كي نجي نرولي في الاول راح تتكسر لي شوية وهذا الشيء عادي، فنعاون روحي بال papier cuisson حتى نكمل. هنا بعد ما كملت روليت راح نحي les chutes غير على جال la finition باش تبان شابه، تقدروا ثاني ما تنحوهمش. وسبوديت بالسكر glace وزينتها ب la crème chantilly مع شوية تاع الفريزه، وهذا ما كان. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع نهار اليوم. j'espère تخلوا لي ارائكم في التعليقات، واللي مازال ما اشتركتش نقولها مرحبا بك في القناة تاعي. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.